بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد آخر المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أصدقائي الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في الحلقة الخامسة من موضوع إسرائيل الكبرى المزعومة هنتكلم عن مخطط بدعته بريطانيا العظمى. لو استوعبناه هنستوعب المخطط اللي بيحاك لمنطقتنا حاليا. هنشوف أحداث حصلت في كذا دولة تبان إنها بعيدة، لكنها في الحقيقة في المخطط مترابطة. وبرضه نؤكد إن في فرق بين المؤامرة وبين المخطط. المؤامرة جزء من المخطط، يعني نقول المؤامرة دي حلقة من حلقات المخطط أو من سلسلة المخطط. فالمخطط شيء أقوى، شيء مدى أوسع، استراتيجي، يعني ممكن ياخد 100 سنة 200 سنة 300 سنة. ده المخطط بيبدأ وينتهي بعد فترة طويلة. انجلترا حاولت تحتل مصر في 1807 عشان توطن اليهود في فلسطين. وقلنا طبعا هي اقتبست فكرة فرسان الهيكل، زرع بقى عنصر يهودي في فلسطين بدل فرسان الهيكل وتوطين. وليه اليهود؟ عشان اليهود مرتبطين بالتوراة، والتوراة مرتبطة بفلسطين، فهم أنسب عنصر يعمل اللي عايزه الغرب وهو مقتنع ان هو بيخدم نفسه او بيخدم دينه. وصلنا تاني 1882 احتلت انجلترا مصر. في 1880 قبل انجلترا ما تحتل مصر، او في تلك الاحداث كان في احداث اضطهادات لليهود في روسيا وفي شرق اسيا. دي اللي اقول له اتكلموا مع المخطط. بيخطط يعني انجلترا مع الحكومة الروسية خططوا لاضطهاد اليهود هناك على اساس الشعب الروسي يكرههم ويبقى سهل طردهم. وفي نفس الفترة صدر كتاب بروتوكولات حكماء صهيون اللي عملوا امن الدولة الروسي، مش عاملينه اليهود. فالكتاب اشتهر عن اضطهادات اليهود اللي هو بروتوكولات حكماء صهيون، والشعب نفسه كره اليهود، فبقى في اضطهادات اليهود وكان لازم يمشوهم خارج روسيا. فيمشي خارج روسيا وبولندا، فيمشي يروح فين؟ يبقى مش هيبقى في ملجأ الا فلسطين. فبالتالي انجلترا احتلت مصر 1880 بحيث تبدأ تنقل الناس اليهود دولت لفلسطين. وده اللي بقى يحدث بالفعل من 1880 و 1886 وصاعدا. كتير جدا من اليهود في روسيا وبولندا وشرق آسيا اترحلوا لفلسطين وقعدوا في مستعمرات كان بيصرف عليها طبعا رجال المال اليهود. حلقة تانية في المخطط في 1917، في أكتوبر 1917 حصلت الثورة البلشفية في روسيا. بعدها بأسبوع بالظبط صدر إعلان بلفور. عايزين نربط يعني الثورة البلشفية في روسيا بعدها بأسبوع وعد بلفور أو إعلان بلفور يصدر. هنا في رابط. دي النقطة اللي أحب أأكد عليها. كمان في 1921 تم تأسيس إمارة شرق الأردن. تشرشل رئيس الوزراء البريطاني في تلك الفترة أو وزير المستعمرات في تلك الفترة على خريطة، وهو في مصر في فندق في مصر، لأن طبعا إنجلترا كانت محتلة مصر في الفترة دي. رسمت خريطة شرق الأردن، إمارة شرق الأردن، وجابت لها الأمير عبد الله على أساس تبقى حاجز بين شبه الجزيرة العربية وبين الشام وبين الكيان الصهيوني اللي لسه هيتعمل، اللي بيخططوا له من 1807. في الكلام ده كان 1921. 1922 تم تأسيس الوكالة اليهودية، اللي هي بقت مهمتها بقى جلب اليهود من مختلف العالم لفلسطين. وتم إعلان الانتداب البريطاني على فلسطين في عصبة الأمم. الروابط دي احنا نربط بين احنا نبص نلاقي الأحداث بعيدة، إنما في الواقع هي مترابطة. ودي كفاية كده النهاردة، ونكمل حلقة تانية إن شاء الله.